ترامب انتهى قبر يخل صرفن زتحاوسو مفرراح انتهى ملكت حدا سباي اب حدا غزانا بين يزوس نزلهم. Participating in Operation Epic Fury, where we're doing unbelievably well, well at a level that nobody's ever seen before. The entire country can be taken out in one night, and that night might be tomorrow night. كبرات تخططلتنا اتتمال السنبت ترامب زوصو مزارب خوين زلو مفرارح الدرت جيزان معبالتاتن تخولتات معوات ذات سلام المنقلب مقبار زدهسس سفيح واناوتن تناي زمهرت ولا سماتات تالي وزلهم. سعيد محمد قاربولكمي تعزبتاتكم ناكافلكم كوموترو شير لايك ناقبركم كسامودا تاتكاتاتورني بخبر عدم سناي مكتال. بريزنت ترامب إيران متصاببو حرمز نخولن مراخب كتكفت كساب سولوس نزهابو قدب جيزة انت زيت سمامعة ممنش او حيلي الكتريكن قابلاتات ندادن متصاري مايش اون كالن زركبهم سيبيلاو تحت قرصتات كعنو مخانو زهابو مفرارحي نعالم أسدمي ملوم. إيران ابتعيس رامي تاويت ندادن غازن عالمنا زحالفولو أقداس مسمر ماي حانيقا بمحاز نعالماو قطبا أبقلو لاو اتياتو تركب بسانكو دما عالما واغا ندادي سامي عاريقون واغاتات نبرت وسيخنا اللهم. إذا قلو لاو ترامب أمقابيت إيران نتمت أبوبو داق ماي كتكفت دقاقي مقادب جيزا خوت مخنايات كوينو بسنبت ون المخونت بمغرب أبترو السوشال متن كتايبو التزايرقو معالتاوي أما عكنا زيان عند قربة كقمزت أقم مقلت تعزب ترامب زهج زغربو مفرارحي نمقلات ستكملو زي سنة مقبراون زي حلافنتاون قالت كبير وغا يصعبوا لهم. ترامب حدش كالمخونة زغربة أبال نايتا أب إيران توقعت حمششت نفاريت وقا أمريكان موصا زتخايدة سرعت بعوت مززا مدحر مقلاتيو اتي ببوزحات سبات مراحة نايتا رأس حيالان زخونة هاجر كمز عينتو تيوف كالات زبازوحة مقلات خوت سايكرني فيك خونا اللو تباهلو نمأمانو آتساقي مزنبال ملغتي نيبعلو حقنيا صحف مخانو خرقاقز قنقيزي وسلن اتمقلاتي سولس معالتي نايمة منشو حيلي الكتريكن دلدلاتن كتكونيام كله بحادق في تسمي اب إيران كرم حج زي ترى يدما كخوني قبل دهر محنحان فاكين زبل قالات تتكيموم أتم عبودات دك حرام نتمت أو بغفتوهم انتزيل أبسيول كتنبريهم بمبال انصر صور زبازوحة مقلاتي يقامتما سقري له دما مسقرانا الله يخون انتاي كم سعب كتريهم دما يبل بزازم مع قباب بدهريو قن نفوكس نيوس أبزهاب حبريتا أبسممع كبت صحة صبوع عدل كمزول غاك ريتو انتوغانا بغلطف انت زي تساقعو نخلو بمعنى كومون نداد نمو سادي حسب كمزول غاك ريتو سانيحو نشدش ميازا قميت وزنبرا نيمودا تاقدب جيزا خانا ويحوام. ترامب متصاببو حرمز داقمين مخفاز زغمو تاقدب جيزا كناوحن كرس عن بزح جيزا ترايو بعسران حد المقابيت أم جمرتا متصاببو حرمز أوشتي 48 ساعات ملو بملو كفوت انت زي كوينو لما منشو حيلي الكتريك إيران كدوم سومو خان أفرار هنيرو وابقال بيت صحفة بريزنت إيران مهد تابتاباي بسانكو كينات نزورة دعنوات نقل غفار المكحاس اتمتصاببو كخفت مخانة تزاريبو إيران بتمتصابو نزحالفا مرخب كتخف المدب كمزلوا كتقلت سنحام انتقوانا نتنمس أمريكا إسرائيل نركب زي بلن هاقرات دانبر نقول لما رخب يكونن جنرال على عبد الله علي عبادي كما كلاي وتهدراو إيران مفرراح ترامب مزلنا زي بلو ربوش ميزاناو زي كونن عشان نزمولون سقومت مخان بمغلات نصومون نمراحة أمريكا أفافسيول كرحو مخانو ما تنكيو أبقود داي حرمز ترامب بغلصالي زي روغو مغلاتي تاكبن كله أبتفلما نمحازو تهاقرات زغربو تاوعيت عبيت هاقرات أوروبا إنجليز فرنسا جرمانن بعفشا دما اتن وتهدراو كيلان سمير أطلانتيك نيتو زقوما هاقرات معرب أوروبا زوكينات قداينا يكونن كجنبرن كلون كنفولتون كنمخرون يتقبرن بمبال كم تازا تخياب على خداو تسياب زعينو تمغلاتيتات يدن كم زي حوصا بمغلات نترامب صار بيلونيان بس تقطع ترامب حنساب كابنيت تخوت مخانو حنساب دما نحنا كاب حرمز ان نتقامو بقدمون وحديو ترابحنا اخاتكنيو تدليخن بعلخن كفتوم تلوخونا زازيبنا ينام اموت عنانا ونيليو حاجة دما امنا بستقطعن بزغفة المركع مسيلو
ويدا التأهجراو حقتات المتكلات نبعاتهم بتشي حيسرح نمبر بقولوا قبل كنات كفت سمي خبلي فرارح لهم إذا ما قلت زي حيال نقفيتا وقبل مرس ذا صعب زلو خوينو أما خارها قراو تسطا بريزنت أوباما زلبر بين رودس ترامب أب كنات إيران زغطلو زلو أقراربا كم زحادة سب نبينو أب حادة خفلو خوين زوصن زلو خويني سمعك قبل منغستاون ديمقراسياون تكالات أمريكا زفت أمزلو عنوات نقيفو إتا أما خار نبر مسريدة بيبس أبز قبل قلمتيا ترامب أبوليتيكاون وتهدراون أما خار تزموركا سيمثلن كومون نبور مسرح زي كتل مراحة مقان بمتحساب كم زبالة زي حلاف النتاوي هوتاتي عينت مراحي وسانتات تخنتسك تصميت كم زلو عميتو رودس نت بريزنت أمريكا نسيبيلاو تحت قرص إيران نمعنا وزهابو متنقاتا قبنات كويلات كفتس مخاني زفرار حزلهم نزد ما وتهدراو حيل أمريكا أينوعلون كبل دلوك خون كنتبين هايلو غازيتا ذا جارديانون حديدو الساعات عبر سباي أنهنجد مادمان بزبلارسي بزحات بوليتيكينياتات أمريكا نأمراو طعنات بريزنت زلوم سقات أتقاليل سفيرلهم لزد ما بريزنتنا ترامب نابتعبيتن دنقرنان زمر أيو كونتات سقاقيرو أبيران هو كزمولو كيناتا بقي سقاكل نتعمق زي حلف نتاو تقبراتون مقلتيتاتون ناب زغدو له هواهو آتيخم زلو ينكف اتي أمجمرتا نهزب أمريكا نونيكليراو سقاتات إيران نموقاد أزيو لكعن لعلى عقم الوتهدرا وفر تبايلو تشتا مقلتيتات أبكوننت جن باستراتيجيا ودكاتن أمراو زحتالن زي تماطاتان نتامرار حتى ترامب نتقلس نشدشا سومن زقصله موصيو زي فلت عزقت خوين لهم الت بريزنت لما بفلا يبزقج زختلو زلا قباب بتي وتهدراو حيل بغتا نابقلتوف معوات علاماتات كترقم زي كالمخان مردا بالسانة زيادة بولك خبرون أننتن زقدس أمور أمبر منقصاو تكالا سرع محاوراتن أما خرتو تحقيزو خمزي كونا بروهي خون كمزاليون بزحا زنوفو نزل ترامب زبصحو الدرجة زي حلافنتاون الدما بتبتصرفتات تلتات مقلسي تغالي حرة خمزكا عليهم لهيقان أمريكا زمارو زلوم نزي مراحو حدان أبال سنة تشاك شومر حديدو السحات عبري لغ قرصان كله نمتسابو بحرموز داغماي كخفت نمحتات كساب كنزي تشيف قالات بمتكام نمرحنة إيران كساب أنتم عبرات دك حرامي لغ تصارف نبوليس واتس أمريكا نبزحفرن عشلاون درجو أواريدو وخبل دما سيناتر تيم كين كتوعي قالت الزربا سقيلو جوزي بلو تبايل زقلت قداي تراه يكونن بعابي نتماب زوانزي أبتحت حاوز ركب أبالات أقرقلت أمريكا حدقوم زقادد مخانن ما يتحساسب كابزا حليفو ترامب نتوم سرعاتات أمريكا نخالوت هاقرات يخونو منقصات نمتسلامن نمسيت أنن زوارا زيلوم عالم لخاو حقتات سباو هيوتن كبرن كساب كندي دنتا زيبلو مخان بمملكات زي سيطاناون تبايلت رايز قلت ايكونا نيبل التتصنع محازو زنبرا مارجور تايلر جرين لما منشو حالي الكتريكن دلدلاتن حاويسو نسيبلاو تحت قرص إيران علامان مقبار زغربو زلو مفرح كفتسام زخل قبنات كوينات أبحادة غازوتي تبايلو كونان كم زقبادما زوم فلوتاتن صلوتن سباتي تروع لو بفلاي تترام معالتاون نامت ممنشو حالي الكتريكن دلدلن زفرارحو لاقباب بغندو نتنس أخنوص أكا نمتس علينا زبلوز نبر هزب إيران زقودو مخانون كحسبو زيكل كساب كندو رقة المستوعان زقودلو بهم مرحا مخانون يوكسالهم نزي نسيبلاو علاماتات نموقع زلو دلو ندما فتسوم مرالاو كومبا زيمهلاون نتا أمريكا قدامي تخقبرين دابل ناب سلطان زمتس الويب ساعتات رحرحيو نأمريكا منم سقات بزين برلو نيوتسا وقات سميلو كم زحششو زريو بمسارة ازي ابزوان بصلوت السبات غازيتينياتات بوليتيكينياتات المهورات أمريكاوان ناقم فلزمت زلو قطع أبلع لترامبنا كايدون استراتيجيا ودكت مسارتاو سرو سددن قرنات رايزي كونس بتعاطا صافنت كتقلص زي مخالون يبلو نسو كابتا مجمرتو باتحساسبون بتزغبرو متقعتاتن قتلت دعلوت مراحتن اتوم نلعلنا أمريكا تدافر سبات إدوم كوبو ألو زبل دنقر امناتي زنقاسا زلوم التيران زتريتو عبت تصوارنت كانزا كقومو تيكالن أبزد حارم عبالتاتون كردو ايكالن ايدالينون يبلو ترامب إيران اتزعابي آتوارا معتصاو متصابو حرمز كتوافر مخانا مقما زي مخالو كبروسن زحازة كبرواغا ندادن ساعت زر علماو قطباو منقل كارسقات هسعيبو لهم إذن داو السخة زخي زلو وصايتات كوانتالو
ትራምፕ ግን በቲ በአሜሪካ ተሰርሐት ዓለም ዝብል ነዊሕ ዝጸንሖ ፍናን ሰኺሩ ኣብ ርእሲኡ ድማ ከም መራሒ ቐልብስ ዘይብል ናይ ገዛ ርእሱ ትምካሕትን ኢጎን ተዓፊኑ ይቕጽል ኣሎም። እዚ ስለ ዝኾነ እዩ ድማ መዓልታዊ ሓደ ግዜ 2-3 ሳዕ ንመዓልቲ ናብ ሚድያ እንዳመጽእ ኸፈራርሕ ክፈክርን ክህልልን ዝስማዕ በቃ ኩሉ ውልቃዊ ገይሩ ሒዝዎ ብምባል ተንተንቲ ይገልጹ። እዚ ኣካይዱ እዚ ድማ ወጻኢታት ወተሃደራዊ መሳርሒታትን ኣባላት ሰራዊትን ኣሜሪካ እንዳወሰኸ ክኸይድ ምኽንያት ኮይኑሎም ትራምፕ ክራገምን ብገበናት ኩናት ከፈራርሕን ዝገብሮ ዘሎ እቲ ኣባይታ ዘሎ ክውነት ምስቲ ወተሃደራዊ ዓቕሚ ኢራን ኣጥፊኦ ዝብል ሓሶት ምጥዓም ስለ ዝሃበዮ እቲ ዝሓሰቦ ክንየት ዕድል ስለ ዝኾነን ምዃኑ ድማ ይብሉ ተንተንቲም። እዚ ኣብዳን ትራምፕ ኣብ መላእቲ ዞባ ዛጊት ልዕሊ 3500 ሰባት ክቐትል እንከሎ ልዕሊ 4 ሚልዮን ሰባት ድማ ተመዛቢሎም ምህላዎም ዘሰንብድ እዩ። እዚ ዝፈጥሮ ሰብኣዊ ቁልውላው ዘይዓጠጦ መራሒ ኣሜሪካ ተኣክል ዓባይ ሃገር ብዛዕባ ምድሓን ሓደ ፓይለት ዝጽምብለሉ ኣገባብ ድማ እቲ ካልእ መዝደመም እዩ። ነቲ ሰፊሕ እስትራቴጂያዊ ውድቀት ናይቲ ንሻድሻይ ሰሙኑ ዝኣተወ ኩናትን ዝሓቶ ዘሎ ዋጋን ንዓለም ደቂንዎ ዘሎ ሓደጋ ናብ ርእሲ ይሸለል ኢልዎ እዩ። ሰነተር ክሪስ መርፊ ትራምፕ ፍጹም ንሃገርና ዕንወት እዩ ብምባል ኣካይዱን ተግባራቱን ኣዝዩ ሓደገኛ ብምዃኑ መበል 25 መማሓየሽ ሕገ መንግስቲ ጠቒሱ ንስልጣኑ ብቑዕ ከም ዘይኮነ ንምእዋይ ዘተ ከም ዘድሊ ዝሕብር። ብሓፂሩ ትራምፕ ብልዕሊ ዓቐን ርእሰ ምትእማንን ትዕቢትን ተነዲሑ ዘይርድኦ ኩናት እዩ ዝገብር ዘሎም። ብሓቀኛ ዘተ እቲ ኩነታት ክፍትሕ ኣብዩ ክንዱ ካብ ተስፋ ምቑራፅን ሕርቃንን ዝብገስ ጽዩፍን ዕሽነትን ምምራፁ ሓላፍነቱ ምምላኽ ሲኢኑ እናሸዓ ሚድያ እንዳመፀ ክጻረፍ ክጀሃርን ከፈራርሕን ዝመርጽ ኣሜሪካ ኣብ ታሪኻ ካብ ዝረኣያቶም እቲ ዝሓመቐ ንዕቤታ ዘይምጠን ሰነፍን ዕቡይን መራሒ ምዃኑ ሰበስልጣን ነበርቲ ሃገር ይዛረቡ። ከምቲ ሰነተር በርኒ ሳንደርስ ዝገለጾ እዚ ቀጻሊ ምጉዕ በዓት ናይ ሓደ ኣእምሮኣዊ ሚዛን ዘይብሉን ሓደገኛ ውልቀ ሰብ መራያ ምዃኑ ብምጥቃስ ተግባራቱ ነቲ ሒደ ዝተረፈ ሞራላዊ ዓለማዊ ስራሕ ዝሕኑ እዩ። እቲ ኩናት ድማ መሪሕነት ትራምፕ ንኣሜሪካ ዓባይ ዝገብራ ዘይኮነስ ናብ ዘየድሊ ስቃይን ዓለማዊ ዘይምርጋን ዘስዕብ ውድቀት ዝመርሓ ምዃኑ ምስክር ኮይኑሎ ይብል። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ማዕከን ዜና ሮይተርስን ኣክሲዮስን ተጻብኦታት ደው ንምባል ብመንጎኛታት ዝቐረበ እማመ ናብ ኣሜሪካን ኢራን ከም ዝተዋህበ ይሕብሩ ኣለዉ። ገለ ዝርዝራት ተቐልቂሉ እኳ እንተሎ ብዙሕ ግን ዘይተፈልጠ ነጥብታት ከም ዘሎ ይዝገለጽ። ብመሰረት ጸብጻባት እቲ ስምምዕ 2 ደረጃታት ኣለዎም። እዚ ቅጽበታዊ ምቁራጽ ተኽሲ ምዃኑን ድሄሩ ዘስዕብ ዝያዳ ኩሉ መዳያዊ ስምምዕ ከም ዘሎን ይገለጽ። እዚ ድማ መንጎኛታት ን45 መዓልታት ዝጸንሕ ተኽሲ ዶ ምባል ይዛተዩ ከም ዘሎ ተፈሊጡሎም። መንጎኛታት ፓኪስታን፣ ግብፅን ቱርክን ኣብቲ ዘተ ከም ተሳተፉ ኣክሲዮስ ሓቢሩሎም። ሓላፊ ሰራዊት ፓኪስታን ኣሲም ሙኒር ምስ ምክትል ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ጄዲ ቫንስ ጽዑቕ ርክብ ከም ዝገበረ ሮይተርስ ብወገኑ ይሕብር። ሓደ ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ኢራን መጻብቦ ሕርሙዝ ከም ኣካል ዝኾነ ይኹን ግዝያዊ ተኽሲ ዶ ምባል ከም ዘይኮነ ሮይተርስ ሓቢሩ። እቲ ሕርሙዝ ብቕጽበት ክኽፈት ዝብል ሓሳብ ፈጺማ ከም ዘይትቕበሎ ድማ ኢራን ኣፍሊጣላ። ምስቲ ትራምፕ ዝሃቦ ግዜ ገደብ ነዚ እማመ ክልቲኦም ወገናት መዓስ መልሲ ክህብሉ እዮም ግን ዛጊታ ኣይተፈልጠን ዘሎም። በዚ ይኹን በቲ ሰላም የስማዓና ክቡራት ተኸታተልትና እቲ ንሕጂ ዘዳለናዮ ትሕዝቶ እዚ ተኸታተልኩም እዩ ነይሩ። ሓሳብኩም ኣካፍሉ፣ ሼር፣ ላይክ ደግሜ የዘኻኽር። ሰላም